بقول لك قبل اي حاجه، قبل ما تيك توك وقبل ما سناب شات وقبل ما نبص على الانستا، بتفكر في ثراء سريع؟ بتفكر تبقى معاك فلوس كتير؟ بتفكر في الشهره وهي اهم حاجه؟ طب قبل ما تعمل كده تعالى نسمع الفيديو ده ونشوف كلام مهم قوي لازم نسمعه مع بعض قبل ما نفكر نعمل اي محتوى على اي برنامج من هذه البرامج. يلا بينا. احمد مصطفى وقناه كن نفسك مستنيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام، لقاء متجدد مع حضراتكم دائما، ونتمنى ان شاء الله تكون دايما في افاده. والنهارده هنفتح موضوع مهم جدا، وانا شايف ان الموضوع ده من اهم واخطر ويعني شائك، مش عارف اجيبها اشيك المواضيع ازاي، لكن موضوع شائك جدا ولازم نتكلم فيه ولازم نطرحه، لان الموضوع ده بالذات موضوع هيترتب عليه حاجات كتير جدا، هيترتب عليه مستقبل ناس، وفي ناس بسبب هذا الموضوع مستقبلها ضاع. ايوه، في ناس مستقبلها ضاع، وفي ناس احلام الثراء السريعه وصلتها لانها دلوقتي في عنبر نمره 5، عنبر النساء، سجن النساء. ومش هقول لكم اسماء عشان ما بقاش بشهر بيهم او بشهرهم او بلفت نظركم ليهم، لكن لسه من فترة قريبة كان في 5 بنات في عمر الظهور زي ما بنقول، بغض النظر عن تصرفاتهم، بغض النظر عن فكرهم، بغض النظر عن توجههم، إلا إن هم حلم الثراء السريع وعدم وجود قيود وعدم وجود حاجات تخليهم يعرفوا إن في إطار يجب ما يخرجوش عنه، كانت النتيجة هم دلوقتي مشرفين في سجن النساء. تعالوا كده في البداية نتكلم شوية على تطبيق زي تطبيق التيك توك. التطبيق ده بدأ من سنوات بسيطة، وأول ما بدأ في الصين، وكان أصلا اسمه دوين، وبعد كده اشتق منه تطبيق تاني ميوزيكلي، وبعد كده افتكروا او ظنوا ان هو ممكن الموضوع يتطور فعملوا تطبيق التيك توك. انتشر، بنزلوا في العالم كله حوالي اكتر من 2 مليار واحد نزلوه في ابريل من العام الفائت او اللي قبله. تم ادراجه كاكتر تطبيق تم تنزيله على متجر الاي او اس بتاع الاب ستور بتاع الايفون، وعلى المتجر بتاع الاندرويد الجوجل بلاي او كده. فده يدينا انطباع قد ايه الناس مهتمه جدا بهذا التطبيق. تعالوا نتكلم على التيك توك. واشمعنى التيك توك بالذات؟ لان دلوقتي اصبح الموضوع لا يمكن السكوت عليه من قبل اي حد، ومن قبل حتى الدول اللي ابتدت تتخذ اجراءات. لك ان تعرف ان اندونيسيا، لك ان تعرف ان بنجلاديش، لك ان تعرف ان باكستان، لك ان تعرف ان الولايات المتحده الامريكيه في وقت من الاوقات كانت بتحظر هذا البرنامج، ودونالد ترامب الرئيس السابق كان اداهم مهله عشان يبيعوا اسهمهم في الشركه دي لشركه تانية امريكيه، وتدخلت المحكمه الفيدراليه وحكم قاضي بان هو لا، ما يسمح لهمش بكده لكن مع بعض القيود. وبعدين تدخل 3 من اليوتيوبرز المؤثرين اللي بيسموهم الانفلونسرز الرئيسيين في التيك توك، ورفعوا قضيه على المحكمه الفيدراليه او على القرار الرئاسي بتاع دونالد ترامب. والموضوع ماشي في محاكم وماشي في كذا، لكن دول بتمنعه ودول بتحجبه. الهند حجبته فتره من الفترات وقالت انه بيمثل الامن القومي، ورجعت تاني سمحت ليه. عندنا في مصر اتقبض على 5 بنات في قضيه مشهوره جدا، واتحكم عليهم بالسجن 2 وغرامة حوالي 300 ألف جنيه لنشر الأشياء التي لا تتماشى مع قيمنا. مش عايز أستخدم الألفاظ اللي استخدمت وقتها، مش عايز أوذي مسامح حضراتكم، لكن كل ده يدينا يعني لمحة ويدينا إيحاء إيه موضوع التيك توك ده. موضوع التيك توك ده يا جماعة موضوع مهم جدا وخطير جدا. زي ما أنا قلت، القصة أنا هتناولها من منظور شرعي، وممكن يعجب كلامي حضراتكم وممكن مش يعجب حضراتكم، لكن أنا بقول اللي يرضي ضميري من ربنا، وإن أعجب أو لم يعجب فما توفيقي إلا بالله. قصة والمشكلة الكبيرة في موضوع زي التيك توك ده إن هو بينتهك محارم الله. أيوة، بينتهك محارم الله. ما هو أنت لو حضرتك فتحت التيك توك، في ناس بتنزل مقاطع قرآنية، في ناس بتنزل أشعار، في ناس بتنزل حاجات كويسة، بس النسبة دي لا تتعدى 1 من 1,000,000. نعم، مش 1 من 100 ولا 1 من 1000، لا 1 من 1,000,000. ومش عايز واحد يقول لي أصل أنت ما بتدورش غير في الوحش. لا حضرتك، الوحش هو اللي ليه متابعات، الوحش هو اللي ليه لايكات، الوحش هو اللي ليه متابعات من ناس كتيره جدا. لو بصيت حضرتك في التيك توك ده هتلاقي محارم الله انتهكت. هتلاقي واحد بيصور اخته، هتلاقي واحد بيصور مراته، هتلاقي واحده قاعده بقميص النوم في البيت بتصور نفسها، هتلاقي واحده بتطلع بوضع غير لائق لا يجوز انها تطلع بيه من بيتها. بل ومش كده بس، ده في بنات خرجت من بيتها واتصورت في الشارع بلبس ما بينفعش تلبسه في اوضه نومها. كل ده انتشر، كل ده اشتهر، كل ده ادى صوره سيئه جدا على فكره على مجتمعنا. انا كراجل مغترب بقول لحضراتكم، انا في بعض الناس لما بتشوف الحاجات دي بتقول لي ايه يعني،
بابقى مكسوف جدًا على فكرة، ومش ده السبب الوحيد للكسوف، ومش ذنبي ومش غلطتي وباعرف أرُد عليه كويس وباعرف يعني أدّي له رَد، لكن أنا من جوايا زعلان. إحنا ليه بنستهلك أو بنستخدم الحاجة في أسوأ ما يمكن أن تُستخدم فيه؟ المشكلة التانية وأظن الفكرة الأولانية وصلت لحضراتكم، وهي فكرة إن التيك توك للأسف حتى لو كان منصة لعرض بعض المواهب وكده في الأول، إلا إن هو انقلب وبقى منصة لعرض العُري والحاجات التي لا ترضي الله عز وجل. القصة التانية والمشكلة التانية اللي عايز أتكلم فيها، وهي قصة الناس اللي بتعمل ريأكت على الفيديوهات دي، ودي قصة عجيبة جدًا ويعني بصراحة أذهلتني. يعني تلاقي واحد طالع لابس زي الولد المؤدب، الولد المحترم، الولد اللي بيحاول يدعو إلى الفضيلة ومش عاجبه الكلام ده. طب حضرتك بتعمل إيه؟ بينشر لنا الصور دي على نطاق أوسع وبيجيبها لنا وبنشوفها وبيستعرضها، وممكن يكون مؤدب شوية فيحط وش مثلًا على جزء من جسم البنت، أو مثلًا يداري كلمة اتقالت، أو يعمل، ومش دايمًا بيعملوا كده على فكرة، بيسيبوا أحيانًا وأحيانًا بيجيبوا، ويبتدي بقى ينقد فيها وفين باباكِ وفين أهلِك وفين كذا. طب وأنت حضرتك بتعمل إيه؟ أنت بتخلّيني أنا اللي مش باتفرّج على البنت دي باروح اتفرج وادور على البنت دي لو انا غرضي مش كويس. يعني لو انا حتى عندي رغبه ان انا ابقى كويس وعايز اسمع حاجات كويسه، انت بتخليني اروح اتفرج عليك انت، وبعدين بعد ما اشوفك انت بتعرفني البنت دي وبتعرفني اسمها، وبدخل بعد كده على التيك توك ادور واشوف بقى البلاوي اللي هي بتعرضها. فانت حضرتك مش بتنتقدها، انت حضرتك بتشهرها وبتعرضها اكتر، بل احيانا بتعرضوا البنات والاشخاص والناس مش مشهوره، وللاسف الشديد كتر كلامكم عنهم بيشهرهم اكتر. النقطة التانية المهمة جدا، إن بعض الناس دي اللي بتعمل رياكت للأسف الشديد الرياكت بتاعها بيبقى أكثر قلة أدب من اللي هم بيعملوا عليه رياكت. ممكن يستخدموا ألفاظ خارجة، ممكن يستخدموا تعبيرات خارجة، ممكن يقولوا كلام ليه معاني خارجة من باب خفة الدم والمرح، ويعني إن هو الشاب يعني كيوت بقى وجميل وبيقول كلام جميل. تالت حاجة، إن حضرتك أحيانًا بتستعرض مثلًا شباب زي اللي هم المثليين، أو اللي هم الجيز، أو اللي هم أتباع قوم لوط بالمعنى المعروف عشان ما نقعدش نجمّل الأسماء، وتيجي حضرتك تعرضهم لي يعني أنت بتعرضهم لي ليه؟ طب أنا عارف إن هم دول شباب شاذين، شباب مثليين، شباب كل المسميات اللي ممكن تتقال عليهم موجودة، أنت بتعرض لي وبتنتقدهم لي ليه؟ أنت كده بتدخّلهم رويدًا، رويدًا في محيط وفي العقل بتاعي وفي المحيط التفكير ومحيط الذاكرة بتاعتي. انت كده مش بتنتقدهم، انت كده بتنشرهم، انت كده بتشهرهم. فحضرتك جايب دول عشان تنتقدهم، هم دول محتاجين نقد، دول محتاجين حد يتكلم عليهم. تجيب لي واحد وبتجيبيهم للاسف الشديد، يعني الشباب دول مصروف عليهم. ممكن قوي اي شاب ضعيف، اي شاب يعني وما اكثرهم، واصلا معظم المشكله الكبيره يا جماعه في التيك توك والحاجات دي، ان معظم، ودي تبع احصائيات المنصه نفسها، ان 90% من الشباب اللي بيتفرجوا او 90% من جمهور التيك توك شباب في سن في غايه الخطوره، من سن 16 لسن 24 سنه. يعني الشباب اللي هو اصلا في مرحله سنيه حرجه جدا. فانت حضرتك بتعرض لي الحاجات دي ومتزيب زي الناقد المؤدب المحترم، وانت بتعرض الحاجات دي اصلا فبتزيدها انتشارا، وانت حضرتك بتقول كلام احيانا وتعليقات اسوأ من اللي موجوده، او ان لم تكن اسوأ فهي على نفس الدرجه من السوء. تالت حاجه، حضرتك بتدسلي السم والعسل وتقول ازاي الولد والبنت دي ماشيين مع بعض كده وبيحضنها، ده انا عندي 20 سنه وما مسكتش ايد بنت. فاحنا نتعاطف معاك ونقول يا حرام، لا لازم يكون ماسك ايد بنت وهو عنده 20 سنه، ازاي 20 سنه وما مسكش ايد بنت؟ فبرضه بتدسلنا السم في العسل. على فكره ممكن يكون الشباب اللي بيعملوا كده عارفين او مش عارفين، ممكن يكون نيته كويسه بس النيه الصالحه لا تصلح العمل الفاسد. خلي بالك من النقطه دي. اخر حاجه هختم بيها عشان مش عايز اطول عليكم، النبي صلى الله عليه وسلم قال لنا حاجه مهمه جدا، قال لنا لا ياتين يوم القيامه اناس بحسنات امثال الجبال تهامه فيجعلها الله هباء منثورا. فقلنا يا رسول الله صفهم لنا، جلهم لنا ألا نكون منهم ولا نحن لا ندري. قال هم من جلدتكم ومن جنسكم ويأخذون من الليل كما تأخذون، ولكنهم أقوام إذا ما خلوا بمحارم الله انتهكوها. فكل واحد معاه كاميرا، كل واحد معاه موبايل، قعد وحس ان محدش شايفه، فربنا سبحانه وتعالى يراك. لا تجعل الله عز وجل أهون الناظرين إليك. النهارده حبيت انبه على خطوره برامج السوشيال ميديا، واقول لكل اب ولكل ام ولكل اخ ولكل اخت ولكل راعي اسره ولكل مسؤول عن اسره، خلي بالك ولادك بيعملوا ايه وبيتفرجوا على ايه وبينشروا على ايه. وياما فضايح
ظهرت على الحاجات دي. بقول لي برضو رسالة تانية للإخوة اللي بيقولوا إن هم رياكتورز أو بيعملوا تعليقات أو ردة فعل على اللي بيشوفوه، انتوا حضراتكم لا تختلفوا عنهم كثيرا، انتوا للأسف بتنشروا البلاوي اللي هم بيعملوها، وأحيانا بتفلت منكم فبتبقوا أسوأ منهم. إذا كنتوا بتدوا نصيحة فبتضيعوا قدامها 100,000 حاجة المفروض ما تتعملش. أتمنى تاخدوا الرسالة دي كنصيحة من أخ أكبر، من أب، من زي ما انتوا عاوزين، وتعدلوا المسار. ويا ريت يبقى فيه نظرة للمستقبل، وما اتمناش أشوف ال5 بنات اللي خدوا سنتين و300 ألف جنيه غرامة ما يكونش في غيرهم كتير، لأن الموضوع سهل قوي ومغري قوي، وللأسف عاقبته وحشة قوي. أتمنى تكون الرسالة وصلت، أتمنى تكون دخلت قلوبكم، أتمنى أشوف كل العرب كل المسلمين إيد واحدة داعمين لفلسطين، داعمين لإخواتنا في غزة، وتضامنا مع غزة حتى الموت. فلسطين قضيتنا، غزة لن تموت، غزة لن تسقط، كلنا غزة. أتمنى تكون الرسالة وصلت مرة تانية. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.